قبل ما نبداو الفيديو الخوت، قولوا الله اكبر. علاش؟ لان البارح بدات المساعدات المغرب تصل الى ليبيا، ماشي غير المساعدات، حتى المهندسين ديال السدود. تفرجوا. رغم الخسائر الفادحة في المغرب، المغرب ترسل اليوم شحنات وطائرة محملة. بمساعدات طبية وغذائية لأخواتنا في ليبيا. المهندس ايوب، تابع لشركة اطار التعمير القابضه. اليوم كما كتشوفوا معنا فتحنا المفتاح ديال الماء ديال السد، وفتحناه بطريقة فنية علشان ما يكونش انكسار في السد ولا انجراف ديال التربة. السلام عليكم خوتي العزاز. بغيت غير قبل ما نبدا الفيديو غنشكركم، كنشكركم بزاف بزاف، كتدعيو معايا، الله يرحم والدين، بارك الله فيكم. حتى انا راني كندعي معكم وكنقرا التعاليق ديالكم، والناس اللي عندهم شي نقد وداك الشيء راه كندير به، ان شاء الله غنصلحوا هاد القناة وغتولي مزيانه كما كتمناو. المهم الخوت، هاد الفيديو غتشوفوا دابا، شفتوا هاد الدراري الصغار ديال الزنزر اللي ماتوا ليهم والدين ديالهم كاملين، بقاو بوحدهم مساكن. شوفوهم ومن بعد نرجعوا. حسيت بهذاك الزلزال وبغيت نخرج، ما بغيت نخرج، ودخلت البيت حتى طاح ليا هذاك الشيء ومات خويا ومات 14 واحدة في عائلتي. انا حتى خواتاتي ماتوا، دفناهم. هاد الدراري كاملين ديال الزلزال تكفل بهم الملك محمد السادس وعطاهم الصفة ديال مكفولين الأمة. واش غيخليوهم مافيا ديال سرقة الأطفال tranquille؟ راهم سرقوا أطفال ديال الزلزال، الناس اللي ماتوا لهم والديهم راه سرقوهم. شوفوا الفيديو ونتلاقاو. الاطفال ديال الدراري هما كيشروا، الدراري الصغار الفرين تما. شتينا شي شفار ديال لو كان ما شافوهمش الناس وما عاقوش بهم وفضحهم الله تعالى، هاد الدراري هادو الصغار مساكن ما عارف غير غيصبحوا pièces détachées، غيحيدوا ليهم الكلاوي، غيحيدوا ليهم كما كتعرفوا مافيا ديال الاطفال. Et m'adresser directement aux Marocaines et aux, كاملين شفتوا هاد النداء ديال الرئيس ديال فرنسا. directement aux Marocaines et aux Marocains. Pour vous dire que No, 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 no. خلى الملك والحكومة وكيهضر مع الشعب بحال اللي الشعب ديالو باقي صحاب رانا في الاستعمار ولا باقي مستعمرين علينا ولا راجلين عليكم. ولكن بغيت نقول له واحد الهضرة، حنا ماشي كراغنا، حنا مراركه. قسما بالله المغاربة دول رجاله، علموا ماكرون الادب، قالوا له لا تجرسيني انا احلق ولا عايز عسل منك. أنتم أعظم شعب في هذه الأرض، تخيلوا بقى. سبق المغرب شعب اخر من غير المغرب، لا ارضى لك هذا شعبي. وأنتم أقوى شعب فوق هذه الأرض، وأنتم اللي معمول حسابكم يا أخوي، معمول حسابكم جامد قوي، وأنتوا نايمين لي على جنابكم جامد قوي. معنى التضامن لازم تبحث عن المغرب، بدك تتعلم الإنسانية لازم تزور المغرب، بدك تعرف معاني الحب والمؤازرة والتعاون صعب كتير، لأنه بهاي الحالة لازم تكون مغربي. في بعضهم اقوياء خويا، في بعضهم بعد شفت من هذا التعاطف هذا نتاعهم ما كانش جزائري يفتح فمو ولا تونسي يفتح فمو ولا ليبي يفتح فمو ولا الاخر يفتح فمو. بلع فمك، لا ليبي لا تونسي لا مصري لا سعودي لا يمني لا سوري لا فرنسي، لا بلع بلع والله غير بلع والله. استاذ مازن. يا كبير، والله السكوت افضل من الحكي، لان ما شاء الله عليكم انتم اعطيتوا درس للعالم بالتكاتف، بالمحبة، بالولاء، بالانتماء الداخلي. انتم لازم تعلموا العالم. اللي قال لكم الرجله مشات، وريو طريق المغرب وين جات، الرجولة بجميع الصفات، ولا ما معشيش اجي تتعشى وتغدى وتبات، كول وشرب تيبان والديك. حصول أنا واعر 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 واعر. هز الله. سمعوا واحد الليبي شنو قال على المساعدات اللي صيفطوا الجزائر لليبيا وفضحوهم في العالم. أقول صراحة يعني أتمنى أنكم يا أخوتنا في الجزائر تاخذوهم الطائرتين اللي دليتوا أمنا بهن. زوز طائرات هم، يا ما تقول والله العظيم. أنا بصراحة يعني أحيي ملك المغرب وبنات وشباب المملكة المغربية العظيمة أنهم رفضوا يستقبلوا أي شيء من الجزائر. أنا بغاو يصيفطوا لنا المساعدات باش يفضحونا حتى حنايا. كنت اتفرج في فيديو واحد صحفي جزائري قال لك الطائرة العسكرية تصل مراكش محملة بالحماية المدنية والمساعدات. أنا نطلب حاجة من الإخوة في المغرب إن شاء الله، بالله الطيارات بتاع الجزائر راجعين للجزائر، رجعوا لهم مساعدات، عبوها لهم بالعدس، مساعدات. عجبني هاد جوج فيديوهات اللي غتشوفوا دابا، ابو زعيتر واحد السيد اخر، عجبوني بزاف لانهم كيهضروا في المنطق. الا راكم متفقين معايا قولوها لي في التعاليق. بقى فيا الحال كيطلعوا لتما، المهم خلينا ما نجبدوش شكون وهذا، كيطلعوا لتما كيبداو يسيروا ديك الديور مردومين عير باش يقولوا لنا صح حنا هنايا، وكيسقسيو ديك الناس الفقراء والمساكين وانتم شنو ناقصكم وانتم شنو حصل. يا اخي اتق الله. بقى حي هنايا سبحان الله. اسمع شكون اللي بقى حي في الدوار؟ هذاك الفقيه ولادو هو اللي بقاو حيين، خو هذاك. ياك انت مشهور، ياك انت رزق لك الله، ستر ما ستر الله وطلع من جيبك وعطي له، ماشي تقول الناس شنو خصك شنو خصك باش تقول انا وصلت تما. ريافه والصحراوه تبارك الله خويا كيدوز هذاك الشيء في الصمت، القافلات غاديين في الصمت، واحد هاز حكاك جوج حكاك ديال الطون وغادي طالع البلاصة فين كاين الزلزال وكيقول لك انا غنجيبها غنتزوج بها غنعتقها. علاش اخويا تعتقها؟ تجيبها تزوج بها تحل بها محتوى. شوف العزيمة والقوه والارادة ديال ديك النساء فين وقع الزلزال. سبحان الله الخوت، جبال تحلوا باذن الله بالزنزال باش يخرج الماء في واحد المنطقة ما كانش عندهم الماء كاع. شوف هادو هما الجبال اللي تقريبا تحلوا اخويا بالزلزال وخرج منهم الماء سبحان الله. ها هو اخويا وتقريبا خويا الغازي الماء كيفاش خارج من الجبال. هادشي راه ما كانش حتى ورا الزلزال. شوف عظمه الله كيفاش دايرة اخويا الغازي، شفتي عظمه الله كيفاش دايرة. الناس ما كانش عندهم الماء وخرج لهم غير من الجبال اخويا. الخوت هادو هما الصعوبات اللي خلاو الناس ما يوصلوش دغيا لديك البلايص اللي متضرره بزاف اللي في الجبال. لا اله الا الله. كاين ناس غامروا بحياتهم باش يوصلوا المساعدات للناس اللي متضرره. شوف شوف شوف، الحمد لله الحمد لله داز بخير على خير. شوف مشقوقه الشانتي مشقوق. برافو خويا عزيز، برافو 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 برافو، اللهم يسر زيد اخويا، برافو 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 عزيز، برافو عليك اخويا، برافو عليك انت، برافو عليك. وما نساوش اخواننا في الانسانية شي نصارى يعني touristes كانوا في المغرب فوقاش وقع داكشي مشاو تبرعوا بالدم ديالهم. وكاين واحد ملياردير نصراني جا للمغرب بيدو باش يعطي المساعدة. كما شفتوا كاملين بان البوليس والمساعدات الاسبانية دخلت المغرب. باش يجيو البوليس يدخلوا للمغرب غنشوفوهم دابا في الفيديو. راه البوليس باش يدخل المغرب يعني خص تكون واحد العلاقة كبيرة بين المغرب واسبانيا. هاد السيد اللي غنشوفو دابا الصراحة تاينا فوق شفت هاد الفيديو بكاني والله العظيم الا اش غنقول لك، بنادم صعيب باش يشوف ديك المناظر تما، صعيب بزاف. عييت ما نصبر، عييت ما نصبر الاخوان، لا يمكن. عييت عشان الصبح دموعي يا صاحبي، ما قدرتش والله. عرفتي قلبي طاب وحق الله، بلا الحمد لله. الناس المعاناة جاو بالزلزال تيعرضوا عليك تيعطوك في اتاي. لا اله الا الله محمد رسول الله. وما نساوش اخواننا الصحراويين الرحاله، تا هما ساهموا بواحد القسط كبير من المساعدات. شوف هاد التصويره هنايا، هاد السيد الجمل ديالو تا هو صيفط الزرابي وداك الشيء والقياطن، وصيفط حتى الجمل ديالو. جينا في سبيل الله لوجه الله تعالى، درنا هذه المبادرة، واحد المجموعة ديال الرحال ديال الصحراء، وجمعنا 70 راس ديال الغنم، وجينا نفرقوها على اخواننا هادو المتضررين. نمشوا مع هاد الجبل حتى ما نلقاو الطريق ونرجعوا ان شاء الله. جينا مساهمين مع هاد الغنم من عبده، وحنا من ناس الزاك قليم قلميم، ياك سمعت، ومن السماره ياك سمعت، قلم جنوبيه صحراويه. النداء الخوت، هاد المراة باقي ما وصلتش ليها المساعدة، لان باقي الناس خدامين، لان الطرق صعبة بزاف باش توصل. شوفوا تصوير المالي. هالمحل شمال مرحبا بكم، هالمحلنا شمال. ايوا الله يرحم والديكم. شوفوا الناس هنايا، سميت هاد الدوار، سميت الدوار تالفورين، دوار تالفورين. تالفورين، اقليم خديجة تمساهل، اقليم ادوز. ادوز. خديجة تمساهل. تمساهل. عجبني واحد الفيديو غنشوفوه دابا ديال واحد الضابط ديال ال gendarme، الله يرضي عليه. هادو هما الناس اللي بغينا حنا في البوليس وفي ال gendarme. ما خاصكم شي حاجة، راه المراة راه نصف المجتمع. الا خاصكم شي حاجة قولوها لنا، الا حشمتوا تقولوها لنا قولوها للمقدم ديالكم ولا الشيخ ديالكم يوصلها لنا. صافي حتى انتم العيالات تجمعوا بيناتكم، الا خصكم شي حاجة قولوها لنا. ما بغيتوش نتوما راه عارفين ربما تكونوا تحشموا مننا ولا شي حاجة، راه كاملين خوت. الا خصات شي حاجة قولوها للشيخ ديالكم ولا المقدم يقولها لنا. يلا شوف شنو جاب الملك وشنو وجد باش يطلعوا حتى البلايص اللي واعرة بزاف. الله يحميها. اليوم شفنا الزلزال، شفنا اللي صاير فيها، والمباني على الأطفال، رب الناس يخليها. ترابية هؤلاء ليبيا أرسلوا بشعار الله الوطن الملك. دابا غنشوفوا يعني البلاصة اللي وجدوا باش يستقبلوا فيها يعني الناس الجرحى والناس يعني ما عندهمش فين غينعسوا، الناس المتضررين من الزلزال. هاد البلاصة هادي راه مختصة لهاد الناس هادي. ما شاء الله. Ouais, on va accueillir des gens ici, là, إن شاء الله. Là, ils vont manger, إن شاء الله. Ils ont mis tout ça en place. Ils vont accueillir, إن شاء الله, des سبحان الله، هاد الناس يعني اللي وقع فيهم الزلزال المتضررين بالزلزال كيعرفوا جميع اللغات. Tu restes pas longtemps, hein. Moi, j'ai déjà de l'argent, j'ai déjà de la chambre, j'ai déjà tout. Ah, aujourd'hui, il n'y a rien, c'est bon, hein. On commence la vie en zéro, ça va. Parce que j'ai déjà un zéro, maintenant un zéro. خوت وصلنا الى نهاية الفيديو. القلب ديالنا مع خوتنا المغاربة اللي مضرين بالزلزال ومع خوتنا الليبيين. الله يرحم جميع موتى المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا.